ماذا بيا ساك على برشا. نسيم وسرير، السلام عليكم. وعليكم السلام. صحة رمضانك وصحة فطور. الله يسلمك تزاد. نسيم وسرير parmi les anciens joueurs في CRB. كيفاش جوز نسيم وسرير la période كاع هذيك اللي جا CRB من نهار جا حتى؟ الحمد لله، ما نقول لك عندي ça fait 5 ans ولا 5 ans et demi في CRB. تقدر تقول بلي جازو تمتم. انا كي نشوف بلي 5 سنين في CRB نقعد نحسب فيهم هذوما جازو تمتم. الحمد لله، انا ملي يعني كنت صغير في القبة ولا في كنت بالك le seul club اللي كنت حاب نلعب فيه c'est CRB. Donc الحمد لله وصلت كما نقولوا l'objectif تاعي. يعني جيت في العام تاع 2006 لل CRB، يعني في الميركاتو، وكما يقولوا الحمد لله تأقلمت بالعقل مع l'équipe وعرفت كيفاش كما يقولوا ن gérer les 5 ans هادو مع l'équipe. الحمد لله كما نقول لك درنا ايامات ملاح وايامات جزنا فيهم شوية à côté، mais l'essentiel الواحد يعرف ي gérer العوام تاعو هذوك. والحمد لله كما يقول لك رانا فرحانين بالشيء اللي قدمناه l'équipe. نسيم وسرير نقدروا نقولوا بلي c'est le deuxième capitaine، باش ما نقولوش ال premier capitaine في ال terrain. وشنو ال rôle تاع نسيم وسرير في la période هادية و surtout هادية؟ على بالك staff technique تبدل، donc نقولوا la période غاموندي سوليناس، وشنو ال rôle تاع نسيم وسرير؟ Bon، احنا الحاجة très importante c'est ال groupe كيما قعد كاع هو. يعني احنا حبينا باش يزيد يقعد l'entraîneur باش نكملوا الخدمة اللي بداها، يعني ما نضيعوش وقت اللي بديناه، يعني باش تكون عندنا continuation للقدام. يعني الحمد لله، يعني الانسان يقوم بالواجب تاعو سواء كان في الفريق ولا كما يقولوا خارج الفريق. يعني احنا اللاعبين نوعوهم باش يعني نأديو اسمه المهمة تاعنا كما ينبغي، يعني في التدريبات ولا في المقابلات. حنا surtout les jeunes هادو نسيو كيفاش نوعيوهم، surtout في les entraînements. يعني المدرب كي يجي جديد يعني يحوس toujours على les cadres تاع l'équipe باش يعاونوه باش تكون المهمة تاعو سهلة في التدريبات. احنا الحمد لله احنا ما عندناش مشكل في هذا الشيء. احنا la majorité تاع les joueurs يعني واعيين والامور هادو يتقبلوهم كما نقولوا بسرعة. ما كاش عندنا مشكل مع المدرب الجديد هذا، تقدر تقول باللي راهو يكمل في الخدمة تاع غاموندي، parce que ماشي حاجة بعيدة عليه. يعني الخدمة تاع غاموندي وخدمه تاع سولينوس تقريب كيف كيف، même les joueurs راهم معاه bien في الهضرة في الخدمة. الحمد لله même هو راهو فرحان ما شاء الله. كما نقول لك نكملوا الخدمة هذه باش نوصلوا ان شاء الله l'objectif اللي درناه ان شاء الله. ان شاء الله. بيناتكم نتوما les joueurs sûrement تكون عندكم هضرتوا كيف كيف، واش خرجتوا باش خرجتوا، وشنو هو l'objectif اللي حابين ديروه هذا العام وضيعتوه العام اللي فات؟ احنا العام اللي فات درنا objectif باش نكونوا مع les 5 premiers. يعني ما قلناش نلعبوا titre، ما قلناش، parce que الواحد باش يقول لك نلعب ال titre لازم يكونوا كامل les moyens، يكونوا كامل امور واجدين، يعني باش désigner un titre هكذا تلعبوا. حنايا قلنا على حسب l'équipe اللي عندنا، ال groupe اللي عندنا، نقدروا يعني نكونوا مع les 5 premiers. الحمد لله كان عندنا bon groupe، عرفنا كيفاش نجيريو la phase aller هذيك كيما نقولوا bien. Match par match بدينا نطمعوا باش نكونوا مع ال troisième، مع ال quatrième، وصلنا لل deuxième place. يعني حاجة مليحة تشرف l'équipe، même les joueurs. نقدروا نقولوا باللي ما كانش عندنا بالك شوية l'expérience اللي خلاتنا نضيعوا deuxième place. كانوا امور نقدروا نقولوا باللي العام الجاي ان شاء الله ما راحش يكونوا. ضيعنا deuxième place facilement، mais الحمد لله، يعني ربحنا groupe، ربحنا، يعني اللي نقدروا نقولوا العام الجاي ان شاء الله نقدروا نديسيديو باش نحسنوا المرتبة تاع العام اللي فات، يعني ان شاء الله. وكما يقولوا لا جا titre مرحبا به، احنا فيزيو دائما القدام هذه. لو كان تدور راسك من هنايا وتهضر مع les supporters، واش تقول لهم؟ Les supporters، حنا les joueurs دائما نطمعوا باش يعاونونا. حنا كي عباك كي تلعب، كاين des matchs وين لعبناهم à huis clos، شفت ضيعنا بزاف نقط. خروب عندنا الاخر واسمو، لعبنا deux matchs à huis clos هنا. تقدر تقول باللي un match sans supporters بالنسبة لي انا ماهوش match، c'est un match d'entraînement، ما تكونش motivation، ما تكونش الحرارة هذيك. حنا ماذا بينا les supporters يعاونونا، ما يتقلقوش، parce que راك شفت باللي الانسان كما يقولوا هما ما كانوش يستناو العام اللي فات باش نديروا هذيك ال résultat، ماشي يعني يعطيهم صحة صح عاونونا، وكما يقولوا الفايدة رجعت ليهم ولينا. Mais احنا دائما نطلبوا منهم يعاونونا ال maximum، parce que بلا بيهم يعني ما تقدر دير والو، يكذب عليك. وهذه هي. احنا bon الكبار تقدر تقول عندهم شوية l'expérience. كاين des fois des supporters يقلقوك شوية هكذا، mais كاين des jeunes اللي peut-être ما يحملوش la pression منا، يخرجوا على. حنا نطلبوا منهم يعاونونا باش نكونوا حنا ملاح داخل ال terrain والفايده ترجع لينا وليهم، وهذه. واش من الماتش اللي اثر فيك d'après la galerie اللي صارت العام اللي فات؟ كي دخلت انت شفت هذيك الحاله، زاد فيك النص وحبيت تزيد اكثر. حنا les matchs كاع، bon ال match تاع مولودية تقدر تقول باللي كانت جهة تاع supporters ومنا، يعطيهم الصحة، يعني كما يقولوا هذاك هو الشيء اللي خلى les joueurs تكون عندهم قوة باش يسيو ما يخسروش الماتش هذا، parce que تقول باللي تخسر الماتش هذاك تقول باللي خساره. Les supporters كاع واش داروا، هذوك العلامات، هذوك الامور، هذوك كاع هذو الامور كاع يزيدوا يموتيفيو ال joueurs، وهذا الشيء كما نقولك حنا فرحنا له. حنا يعني ما نكذبوش عليكم، عطيتونا قوه، يعني كي تشوف ماتش هكذاك وب les supporters وتشوف العلامات هكذاك معلقين، دعوه كاع زاهيه، الحمد لله. حنا نديروا اللي علينا باش نربحوا الماتش هذه. احنا ماذا بينا كاع les matchs هنا في الفاوت هكذا. لازم عليك، ماشي غير ان شاء الله يا خويا. بيناتنا نسيم، واش تقول les fanatiques؟ اخويا واش نقول لهم؟ يعطيهم الصحه، جاو retard شويه، يعني ضيعونا اعوام مقبل. كما يقولوا كان لازم يكونوا من الاول هادو الامور، يعني حاجة مليحة تكون bonne relation بين les joueurs و les supporters، يعني supporters يعيشوا واش راه عايش ال joueur، parce que كاين امور بالك joueur supporter يجي غير نهار الماتش، يجي supporter joueur، بالك les joueurs هذوك سمانه كامل هما عايشين كيما يقول les problèmes ومنا ما يكونش présent نهار الماتش. Supporter هذاك ما على بالوش واش كاين نهار السمانه هذيك، يطيح غير على ال joueur. C'est pour ça حاجة مليحة يعني يكونوا des réunions هكذا كيما درناهم العام اللي فات، يعني وعلاش ما مشاتش l'équipe ورا المشكل، est-ce que جات les supporters، est-ce que les joueurs، est-ce que les dirigeants منا، حاجة مليحة ويلقاو حل. وكما قلت لك يعطيكم الصحه، يعني خدمتوا خدمة شابه العام اللي فات، ما شاء الله تكملوا هكذا. ان شاء الله. يعني احنا كي نشوفوكم حاضرين احنا كاع نتموتيفاو ونفرحوا. يعطيك الصحة نسيم وسمح. يعطيك الصحه.